السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بألف خير وبصحة جيدة إن شاء الله. اليوم جبت لكم واحد الوصفة جديدة راقية وزوينة بزاف، تصلح تقدم كديسير للضيوف ديالك أو نتيا والأفراد الأسرة ديالك، وهي طارت بالتفاح أو طارت بوكي دو غوز. على هذه الطريقة خدمت فيها لاباط بريزي والتفاح، شرائح التفاح اللي شكلناهم هكا على شكل ورود، جاو رائعين. الا بغيتوا الطريقه تبعوا معايا حتى اخر الفيديو، نتمنى تعجبكم ونتمنى انكم تبارطاجيو مع الاحباب ديالكم والاصدقاء ديالكم. خلوا لي كومونتير، مرحب بلي كومونتير اللي كيشجعوني، وكذلك حتى بالانتقادات بالنقد البناء مرحب به، لانه كيدفع بيا القدام وكيخليني نصحح من الاخطاء ديالي. نخليكم مع المقادير. بالنسبه لاباط بريزي اللي غادي نشكلينها لو فون ديال هاد لاطارت، غادي نحتاجو 200 غرام ديال الدقيق عادي، 60 غرام ديال بودره اللوز، لانها غادي نديروها بودره اللوز. اللي ما عندوش لا بودغ داموند يمكن له انه هو يستعمل لا بودغ دو نوازيت. عندنا 60 غرام ديال السكر، عندي 130 غرام ديال الزبده بحراره المطبخ، وعندي بيضه غادي ناخذ منها الاصفر فقط، وشويه ديال الحليب وغير ما العجينه ما بغاتش مثلا انها جاتني ناشفه ولا شي حاجه، غادي نزيد شويه الحليب. هو ماشي ضروري، يمكن لكم انكم تعوضوا حتى الحليب بالماء. نبدا على بركه الله. على الدقيق ديالي غادي نزيد الزبده، غادي نزيد السكر، وغنضيف كذلك بودره اللوز، وغادي نعجنهم مزيان حتى غادي يولي لنا بحال الرمل. هاد العجينه ما كتبغيش بزاف الخدمه، كتبغيش اننا نعجنوها مزيان حتى تجمع، سينو ما غاديش تصدق لينا في سميتو. من بعد ما كملت انني نجمع العجينه، شفت انه نهائيا ما غاديش نحتاج الحليب، لذا هنايا غادي نزيد اصفر بيضه، غادي نفرز الابيض على الاصفر، وغادي نضيفو، وغنكمل العجن ديالي حتى تجمع ليا. من بعد البنات ما كملت من العجين ديال لاباط بغيت ديالي، شفتوا راه ما مخدوماش مزيان باش كتجي زوينه، خصها ما تخدمش مزيان. دابا غادي نحطها فوق البابي سيلوفان، وغادي نغطيها، غادي نديها الثلاجه ديالي او كما كتفضلوا. اللي بغات ديرها في المجمد ديرها في المجمد، اللي بغات ديرها في الثلاجه لمده ساعه. انا غنديرها غير نص ساعه، نديرها في المجمد لمده نص ساعه. كيعرف كيفاش كدار هاد لا كريم باتيسير. داك العلاش بغيت نسرع المراحل وما غاديش ندير معكم الطريقه، بغيت نقدم لكم انا غير المقادير اللي انا كنديرهم، وكنظن ان الجميع كيستعمل نفس المقادير. عندي هنايا لتر ديال الحليب اللي غليته شويه مع الفاني، هي مع انغوس دو فاني، وخليتهم هكا باش تانفيزيونا فيه. عندي كاس ديال الحليب، عندي 100 غرام ديال لا فارين، عندي 200 غرام ديال السكر، على حسب الرغبه. اللي ما كتعجبهاش السكر بزاف، ما كتعجبهاش كريم باتيسير حلوه، يمكن ليها انها تنقص. وعندي 4 البيضات، نسيت زدت وحده، عندي 4 البيضات. غادي ناخذ غير الاصفر ديالهم. طريقه باختصار اننا كنحيدوا واحد الكاس من اللتر ديال الحليب، كنغليوه هذا اللتر مع لافاني. من بعد كنخلطوا الاصفر البيض ديالنا مع السكر حتى يبيض، كنزيدوا عليه لا فارين، وكنزيدوا عليه كاس ديال الحليب. انا كنفضل انني نخلطهم بالخلاط الكهربائي باش ما كيجينيش فيه. كما قلت لكم البنات كنفضل نديرها بالطراب الكهربائي او الغوبو باش ما يبقاوش ليا دوك لي كريمو فاش نجي نخلطها.
كتجيني سهله في الخلاط. من بعد هذاك الخليط كنصفي عليه هاد الحليب اللي عندي ملي كنخليه كتطلق فيه مزيان لافاني، وكنديرهم فوق النار حتى كتوجد عندي لا كريم باتيسير. من بعد كندخلها للثلاجه، كنديرها في شي بلاطو، نبسطها في شي بلاطو مغلف بورق بهذاك السيلوفان، وكنخليها تتبرد عاد كنستعملها. من بعد البنات في المرحله ما قبل الاخيره غادي نحتاجوا التفاح، قطع من التفاح. غنشوف اللي غادي نردوهم شرائح، غادي نشوف ان شاء الله واش غادي يقدوني ولا لا. بالنسبه لهذا التفاح باش يكون سهل ليا في الاستعمال، غادي نعصر 3 الحمضات مع مقدار ديال الماء، ونزيد عليه السكر، وغادي نديرو فوق العافيه يغلى. هو فين غادي ندير هاد الشرائح ديالي ديال التفاح باش غادي نقدر انني نشكلهم. تابعوا معايا الطريقه. دابا البنات من بعد ما قطعت القطع ديال التفاح ديالي، انا غادي نخدمهم بهاد لا ماشين، لانه الصراحه ما عنديش هذيك لا موندولين ديال اليد، لذلك غادي نخدمهم بهاد لا ماشين، وغادي نوريكم كيفاش غادي الريزولطا كيفاش غادي يخرج. هما البنات خصهم يكونوا شرائح هكا، من الافضل انهم ما يتقطعوش لينا. وغادي نجمع كاع هاد الشرائح، وغادي حتى يغلى ليا هذاك المحلول ديالي فاش غنديرهم، باش نديرهم فيه 15 دقيقه. دابا ها هو هذاك السيلو ديالنا قاديناه. دابا غادي ندير فيه هاد لي بوم ديالي اللي انا قطعتهم واحد 15 دقيقه، وغادي نخليهم فيه. في هاد الاثناء البنات كنجيب لاباط ديالي، كنضغط عليه بشويه بيديا هكا باش غير تسطح شويه، حيدها من البلاستيك، كنخدمها بالدلاك باش تجيني في المول ديالي. المول هو هذا اللي غادي نستعمل، العادي ديال لاطاغت، حجم متوسط. من بعد البنات كنهز هذه ديالي، هاد التفاح ديالي انا غادي نصفيه في هاد الشبكه، وغادي نحتفظ بهذاك الماء، وكان خاصني مازال التفاح باش نقدر انني نغليه فيه مره اخرى، يعني بلا ما نضطر انني ندير سيرو اخر. نخليه هكا يستقطر، ها هو يعني على هذا الشكل. ها هي الكريم باتيسير ديالي اللي كنت درتها في الثلاجه. غادي ناخذ واحد سباتول هي اللي غتساعدني باش انني ندير هاد الكريم باتيسير ديالي فوق الكاطو ديالي. بالنسبه للمونتاج غادي نكون بحاجه لهاد التفاح اللي طيبنا، واحد هكا اللي كنقطعوا عليها. غنحتاج هذه باش غير غنبقى نشد بها الورود ديالي باش ما يطيحوش ليا نكمل وصافي. كناخذ الورود ديالي هادو لي بيتال ديالي على هذا الشكل، نتوما على حسب بغيتو تكبروهم، بغيتو ديروهم صغار، ماشي مشكل، الواحد والطريقه اللي كيفضل انه يخدم بها. من بعد كنجي كندور هكا كنرولي
حتى كتعطيني شكل ورده على هذا الشكل. كنقطع ليها شويه الحافه ديالها، غير شويه ماشي بزاف، غير هذيك الزوائد. كنجي كنحطها فوق الكريم باتيسير. كنضغط عليها واحد شويه باش تدخل، وكنشدها هكا باش ما تطيحش ليا. كنعاود العمليه حتى كنكمل لا طاخت ديالي. هاد العمليه كتشد شويه الوقت، ولكن راه كتجي لا طاخت اروع من الروعه. كتجي زوينه بزاف، شكل مغاير. يعني هاد لا طاخت البنات كتبغي الخاطر كتبغي الخاطر. الا كنتي باغا ديريها خصك تكوني متفرغه سيرتو في هاد العمليه، وما تزربيش باش يجيك كلشي هو هذاك. لا طاخت ديالنا ها هي وجدات. كنخرجها من الفران. انا ما خليتهاش تحمر مزيان باش ما يطيبش ليا، باش ما يخسرش ليا الديكور ديال الورود ديالي. كندخلها للثلاجه ونخليها حتى تبرد. ولا بغيتو كديروا ليها بالناباج ولا كدردروا عليها سكر كلاصي كما انا دابا بغيت ندير ليها. كنتمنى انها تعجبكم وان الفيديو ينال الاستحسان ديالكم. ما تنساونيش من لي كومونتير والبارطاج مع الاحباب ديالكم، ومع السلامه.